الله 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 سعدي شجر قطان حجر شق القمر بإشارته الله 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 سعدي شجر قطان حجر شق القمر بإشارته الله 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 سعدي شجر قطان حجر شق القمر بإشارته الله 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 سعدي شجر قطان حجر شق القمر بإشارته الله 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 سعدي شجر قطان حجر شق القمر بإشارته الله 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 سعدي شجر قطان حجر شق القمر بإشارته الله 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 سعدي شجر قطان حجر شق